حبة رمل تتكلم. كانت حبة رمل تغفي تائهة في قلب الصحراء، تلفحها الشمس ويقتلها البرد، وتطمسها الأقدام السارية بليل البيداء، تتلاصق في وحدتها وتنقب في حبات الرمل الأخرى، تسأل عن سر يطوى في بطن الغيب وعن أنباء. ماذا يحمل هذا اليوم القادم بعد سنين القهر وطول الجدب ووجه الوحشة والظلماء؟ ماذا يحدث حولي؟ فالكون جميع الكون يموج، وحولي ترتج الأرجاء. عرس في الأرض وأنغام تشدو، وبسمعي تهتز الأصداء. أتسمع هذا عزف الريح، وهذا شجن الناي، وهذا بوح النخل، وهذه وشوشة الأنداء. وأنا العطشى يغمرني الظل، فأستلقي في قطرة ماء. يتشقق وجه الأرض وتشرق نبتة نور، تصبح شجرا، تصبح أغصانا وثمارا وأمانا، ويفيض على الكون الغافي وجه أسمى يتفجر أنسا وحنانا. وفؤاد عرف اليتم وذاق الحزن، فأقسم لا يترك أحزانا. نتأمل جلوة موكبه الأسنى، ونطالع كيف يذوب القلب الصخر، وكيف يرق الجبل الصلد، وكيف يصير الوجه القاسي إحسانا. تتماوج في الأعماق خيوط الحب، وتفصح عن عروتها الوثقى، تصبح خيطا مشدودا نبضا يتجسد إنسانا. هذا سمتك، هذه خطوتك الأولى، تنساب على الأرض الظمأة وتبارك فيض النور، تجلى فوق شعاب الدنيا إيمانا. ساعتها تعنو للحق جباه، الخطو حياة، النبض صلاة، والنظرة ترتد وتدعو يا الله يا الله. يجمعنا يومك حين نجيل الطرف ونبحث عنا، عن صوت حقيقتنا الخرساء. نتأمل فجر النور ويوم الفتح ويوم الأسرى والطلقاء، ورجالا من حولك صدقوا،
كالشهب يقينا وضياء وملاحم كانت شرف الحق يروى بدماء الشهداء وسيوف الله بأيديهم تلتمع ثباتا ومضاء يفجأنا أن نحمل نفس الوجه ونحمل نفس الأسماء ننتسب إليهم كيف وهذه صفحتنا نعرضها في صفحتهم أرض لسماء حبات الرمل تطالعنا وتواجهنا قدرا يترصد وقضاء الأرض الحبلى تأنف أن تحملنا حتى نجعلها طاهرة تتفجر طهرا ونقاء يتدفق فيها نهر الإيمان يروي عطشا وظماء ويجلجل فيها صوت الحق مآذن تعلو شماء حبات الرمل تناشدنا أن نبعد عنها الدخلاء ونسلمها للفجر القادم أرض نبوات لا أشلاء. من لي من لي بشعاع منك يلامس عند القرب يقيني يحملني فوق غبار الأرض ويغمر بالعطر حنيني يدفئني عند صقيع الشك ويمحو أوهام ظنوني من لي بشعاع منك يروي أشواقي وحنيني يخلعني من شرك الدنيا يطلقني في حضن الدين أتطلع للملأ الأعلى ورسول الله يناديني.